أهلا وسهلا فيكم وين ما كنتوا. جولتنا اليوم بمطار دمشق الدولي. يقع المطار في جنوب شرق دمشق على بعد 30 كيلو عن وسط دمشق. حاب أذكركم بمشاهدة قائمة فيديوهات سوريا كاملة بالضغط على الأيقونة اللي أعلى الشاشة، وكمان بذكركم بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد مميز. الفيديو هذا حيبدأ من طريق المطار وصولا إلى المطار، انطلاقا إلى الطائرة، ومن ثم إلى سماء دمشق. تفضلوا معنا. تقعدي هون. صباح الخير. Good morning. Cabin crew, be seated for takeoff. عالشام خدوني واحبابي فرجوني